ولا حقنا شيء نجيب ولا شيء، جينا بثيابنا مثل ما نحن، سكرنا الابواب قفلناهم وضلينا جايين. صرنا 10 ايام هون عايشين، لا في حمامات ولا في شيء. نروح لهونيك على ذاك الورا والحيط، بنفوت على الحمام، مكشوف للعالم كلياتها، ما بصير هيك. طلع شهب النار، انعموا عينينا مع شيشانة، طلعنا حافيين ركض، يعني لا اواعي لا ثياب ولا اكل ولا شرب، لا ما فيش ما فيش، يعني بهدله اكثر من هيك ما فيش. بهدلنا بهدلنا، انا اول مرة بحياتي بقعد هيك بالشارع. Thank you.